انس، شو حلمك يا انس؟ يتدفوا الفقراء. بس؟ بس. انت ما عليك حلم لك شخصي؟ لا. ليش؟ ما ضل عنا احلام. ليش؟ شو شفت من الدنيا لحتى؟ شفت الدنيا من اول ما تهجرنا، ما سكننا يمكن شهر شهرين وبلش القصف، يعني ما عشنا حياتنا مثل الخلق. الله اكبر. قديش عمرك انت؟ 16. وهيك مو صعب عليك انه ما يكون عندك حلم؟ لا. بتعرف الانسان ايمتى يموت؟ لا، ما بعرف. لما ما يبقى عنده اي هدف او اي حلم. احنا عايشين على الحلم. ايه. فانت لازم بالمدرسة؟ لا والله. كمان ما مدرسه؟ بطل. بطلت؟ ليه، بتشتغل شيء ولا ما؟ من ايام لما انا كنت باللاذقيه كنت شاطر، جينا على الضيعة درست ضربه، طارت حجره على راسي، فقدت الذاكرة شغله 15 يوم، نسيت الكتابة والدراسة. وهلا لحد الان نسيان؟ لحد الان. ما بتعرف تقرا وتكتب؟ ما درست. الله اكبر. ما في اي هدف، ما في اي يعني ما في شفنا كثير بنشتهي وما حسنا نجيب.